الوفاء بالعهد للجماعة شرط في قبول الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم: العبد الآبق حتى يرجع، وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط، وإمام قوم وهم له كارهون. أخرجه الترمذي وحسنه زين الدين العراقي والألباني. قال تعالى: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. فالأعمال الصالحة ترتفع وتصعد إلى الله، لكن هؤلاء الأصناف الثلاثة لا تفتح لصلاتهم أبواب السماء، لا، بل أكثر من ذلك، فلا تجاوز صلاتهم آذانهم، لا تجاوز صلاتهم آذانهم. ولعله إنما خص الآذان لأن هؤلاء الأصناف الثلاثة سمعوا بآذانهم وعصوا بأعمالهم ولم يطيعوا، وأعاروا من لزمت طاعتهم أذنا غير واعية، كما قيل: لقد أنلتك أذنا غير واعية ورب منتصت والقلب في صمم. فما لهؤلاء الأصناف الثلاثة، وما سر انتظامهم في سلك واحد؟ يبدو أنهم لم يتماثلوا في العقوبة إلا لتماثلهم في الجناية. فما هو الجامع لجنايتهم؟ أول الأصناف الثلاثة العبد الآبق حتى يرجع إلى طاعة سيده، لا تقبل صلاته لأن عبادته مرهونة بطاعته لسيده، فإن خرج عن إمارة سيده وهرب عن طاعة سيده لم تقبل صلاته. إذن سر عدم قبول صلاة العبد هو خروجه عن إمارة سيده، إلا أن يكون هروبه لإضرار السيد به ولم يجد له ناصرا كما قاله بعض الأئمة. وإذا لم تقبل صلاة العبد فمن باب أولى ألا يقبل سائر عمله. قال سيدنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن أول ما يحاسب به العبد صلاته، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. أخرجه النسائي. ننتقل إلى الصنف الثاني من الأصناف الثلاثة، وهو امرأة باتت وزوجها عليها ساخط. وسخطه إما أن يكون لسوء خلقها أو نشوزها عن طاعة زوجها، والزوج سيد زوجته، كما قال تعالى: وألفيا سيدها لدى الباب. هكذا وصفه بقوله سيدها، فالزوج سيد زوجته، وما دام أن الزوج سيد لزوجته فقد لزمها طاعته، فإن عصته ونشزت فقد شابهت العبد الآبق عن سيده، فكلاهما عاص لسيده، وبالتالي فقد تماثلت العقوبة، فكلاهما لا ترفع صلاته فوق آذانه، وكلاهما خرج عن الإمارة. قال سيدنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من رأى من أميره شيئا يكرهه فليصبر، فإنه من فارق الجماعة شبرا فمات فميتة جاهلية. أخرجه البخاري ومسلم. وإذا لم تقبل صلاة المرأة الناشز عن طاعة زوجها فمن باب أولى ألا يقبل سائر عملها، كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن أول ما يحاسب به العبد صلاته، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. أخرجه النسائي. وقد يتبادر إلى الذهن ويسبق إلى الفهم أن من لا تقبل صلاتهم فقط هم العبد والزوجة وكل من شابههم في عصيان الجماعة والخروج عن الإمارة، وأما سمو الأمير فيطاع.
وإن ضرب ظهرك وأخذ مالك. لكن الحديث النبوي الشريف ثلث بأمير، وأي أمير؟ وثلث بإمام، وأي إمام؟ إنه إمام الصلاة، أقرأهم لكتاب الله وأجودهم له تلاوة. إلا أن المصلين يكرهون إمامته لهم وصلاته بهم لمعنى يذم به شرعا. فثالثة الأثافي وثالث الثلاثة هو إمام أما قوما وهم له كارهون، فهو أيضا لا تقبل عبادته ولا ترفع صلاته ولا تتجاوز أذنه، وهو إمام صلاة فقط يصلي بالناس، لا يجور عليهم ولا يظلمهم ولا يدعوهم لفسق ولا يقيم بنوك ربا ولا يطبع مع الكفار ولا إنما فقط يصلي بهم، لكن فيه معنى يذم به شرعا، إما لكثرة كذبه أو لسوء خلقه أو لسوء صلاته تطويلا مفرطا أو تقصيرا مخلا ونحو ذلك مما يستدعي كراهية الناس لإمامته بهم، فهذا لا تقبل صلاته ولا تتجاوز صلاته أذنه. فإذا لم تقبل صلاة إمام جماعة هذا حاله، فليت شعري كيف تقبل صلاة غيره من أمراء الجور وسلاطين الظلم وملوك الإفساد. وإذا لم تقبل صلاة من أما قوما هم له كارهون، فمن باب أولى ألا يقبل سائر عمله. قال سيدنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن أول ما يحاسب به العبد صلاته، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. أخرجه النسائي. خلاصة مفهوم الحديث: نظم الحديث الثلاثة الأصناف وجمعهم في سلك واحد، لأن محور قضاياهم حول الإمارة، فالأولين ربط عقوبتهم بتمردهم وعصيانهم على من تجب طاعته، فهم بذلك لم يطيعوا الله، فطاعة السيد والزوج في غير المعصية هي من طاعة الله، ومن عصاهم فقد ترك طاعة الله. وإذا لم تقبل صلاتهم فغير الصلاة من الطاعات أحرى ألا تقبل وأجدر أن ترد. وفي المقابل لا تقبل صلاة إمام مسجد إن تصدر إمامة قوم عن غير رضا منهم ولا تأهل، فكيف بغيرها من الولايات والإمارات من خلافة المؤمنين أو إمارة المسلمين؟ ومدار قبول الصلاة وعدم قبولها هو انتظام الفرد في الجماعة. وإذا كان هروب العبد من سيده ونشوز المرأة على زوجها يفسد نظام جماعة مصغرة جماعة الأسرة، فلا تقبل صلاتهم، فألا تقبل صلاة من يفسد في جماعة أكبر أولى وأحرى. وما فهم في شرح هذا الحديث الشريف صرح به في أحاديث أخرى، منها قال سيدنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. أخرجه مسلم. ثم بين في حديث آخر نماذج من الكبائر التي يقع فيها بعض المصلين، فقال سيدنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الصلاة المكتوبة إلى الصلاة التي بعدها كفارة لما بينهما، والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان كفارة لما بينهما، إلا من ثلاث: إلا من الإشراك بالله ونكث الصفقة وترك السنة. أما نكث الصفقة أن تبايع رجلا ثم تخالف إليه تقاتله بسيفك، وأما ترك السنة فالخروج من الجماعة. أخرجه أحمد. تأمل ألفاظ الحديث حيث قال الخروج من الجماعة ولم يقل الخروج على الجماعة، فتأمل. فالخروج من الجماعة من الكبائر بمثابة التولي يوم الزحف، وإذا كان الخروج من الجماعة من الكبائر كتجميد عضوية عمله فيها، فإن الخروج على الجماعة أولى بمخالفة قياداتها والإفساد فيها من باب أولى. فتأمل.
وإذا تقرر أن فاعل هذا الأمر لا ترفع صلاته، وأن الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان في حق ليست مكفرات لما بينهن. ولست أدري هل يصح تنزيل حديث عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: 6 لعنتهم وكل نبي مجاب: الزائد في كتاب الله عز وجل، والمكذب بقدر الله، والمستحل محارم الله، والمستحل من عترة ما حرم الله، والتارك للسنة. أخرجه الطبراني. والتارك للسنة فسر في الحديث الأول بالخروج من الجماعة. ومن الجدير بالذكر أن ترك السنة بمظهر الخروج من الجماعة يشمل ويعم كل جماعة عاملة في الساحة، فإذا تبين لأحد أعضاء الجماعة أن جماعة أخرى هي أرضى لله من جماعته فيلزمه الانتقال من جماعته إلى الجماعة الجديدة. قال تعالى: الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وقال تعالى: اتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم. وقال تعالى لسيدنا موسى عليه السلام: فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها. وإن أعطى عهدا لجماعته الأولى فلا يلزمه أكثر من الكفارة. قال سيدنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم: وإذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فكفر يمينك وأت الذي هو خير. أخرجه البخاري ومسلم. ألا وإن خير الجماعات وأحسنها لجماعة يعتز الإمام المهدي عليه السلام بانتمائه إليها ونسبته لها، فيقول: إنما أنا رجل من الأنصار، فهو منهم وهم منه، فحافظوا على تماسكها وثباتها واسعوا للارتقاء بها، فالطاعة الطاعة. لأكثر الجماعات اهتماما بأشراط الساعة، ونعمة البضاعة العلم بأشراط الساعة، فقد جاءت الآثار: إذا خرج اليماني فانهض معه، وإن الملتوي عليه في النار. فاليماني الموعود واجب الطاعة، ووجوب طاعته مستمد من ضخامة مشروعه، فهو ليس مشروعا عائليا أو أسريا أو قبليا أو قطريا، إنما هو مشروع عالمي، ولذا لا يحتمل الالتواء عليه. ويبدو أنه عبر بمعصية اليماني الموعود بعبارة الالتواء، لأن مخالفة اليماني الموعود ستكون بأشكال من الحيل ومهارات من المكر، إما بدعوى ادعاء نصرته، أو بقديم صحبته، أو بصلته وقرابته، أو بدعوى ادعاء القحطاني وصفته. والالتواء على اليماني الموعود كبيرة من الكبائر وجريمة من الجرائم، وهذا واضح من قوله: الملتوي عليه في النار. فيحرم الالتواء عليه، وخاصة ممن أخذ منهم ميثاقا غليظا على السمع والطاعة. وقد ينجح بعض المعاهدين في اختبار ترك تناول القات أو السجارة وأخواتها، ولكنه يخفق في اختبار الرجوع إلى أولي الأمر منهم وترك مخالفتهم. وقد قال تعالى: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. وكم اتبع الشيطان في ترك الرجوع إلى أولي الأمر منهم. قال سيدنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه. أخرجه الطبراني. فانعكس الأمر عند البعض، فأصبح يوقر الصغير الذي هو موضع رحمة، ويعطي للجاهل حقوق العلماء، ويتجاوز الكبير. فبعد أن أعطى عهود السمع والطاعة لمن يرى فيه مواصفات اليماني الموعود، أصبح يعطي عهده لمن هو دونه بمراحل.
وبذلك ألغى عهده الأول فبئس ما استبدل. فيا خجلتاه حين يلاقي اليماني الموعود فيسأله عن الوفاء بعده، إن العهد كان مسؤولا. وقد قال سيدنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إياك وما يعتذر منه من العمل والقول. أخرجه الطبراني والضياء. ومعنى الحديث: إياك أن تقوم بأمر تحتاج فيما بعد أن تعتذر منه، وخاصة بين يدي من أعطيته موثق الحب ومددت إليه يد الوفاء. فماذا أنت قائل؟ وحتى إن قبل عذرك وتقبل أسفك فلن ينظر إليك بعين من وفى بعده وحفظ عهده، والموعد الله وكفى. أحب أن أنوه عليكم أيها الأنصار بأن والدي قد أمرني وحرص علي بالسمع والطاعة، أنا وأهل بيتي لمشايخ الفصل. وأيضا كان والدي يخضع الكل لمشورة الفصل. فأحب أن أقول لكم بأني أنا باقي على عهد والدي، فهل أنتم باقون على العهد؟ وجزاكم الله خير.